اللي حضرتك شايفه ده يبقى عبد الحميد الدبيبة رئيس حكومة الوحدة الليبية، الحكومة اللي بتحكم غرب ليبيا. لكن مين اللي واقف جنبه ده؟ ده يبقى عبد الغني الككلي المشهور باسم غنيوة. الراجل ده يبقى مستشار الأمن القومي في غرب ليبيا كلها، أو ممكن توصفه برئيس جهاز الاستخبارات في غرب ليبيا، أو وزير الداخلية في غرب ليبيا. وده لأن هو اللي بيسيطر فعليا على الأمن والأجهزة الأمنية في غرب ليبيا بالكامل. طيب تعمل إيه بقى لو قلت لك إن الراجل اللي مسؤول عن الأجهزة الأمنية في غرب ليبيا ده ما هو إلا تاجر مخدرات؟ أيوه زي ما حضرتك سمعت كده، الراجل ده كان تاجر مخدرات ومجرم وقاتل، لدرجة ان الرئيس معمر القذافي رماه في السجن بكل التهم دي لحد ما اندلعت ثورات الربيع العربي والقذافي نفسه اتقتل، فالسجون اتفتحت وخرج منها عبد الغني الككلي زيه زي غيره من المجرمين اللي هربوا من السجون. طيب المفاجأة فين هنا؟ المفاجأة ان عبد الغني الككلي، ورغم ان هو اللي كان بيسيطر على الأجهزة الأمنية في غرب ليبيا، ورغم انه كان المسؤول عن حماية عبد الحميد الدبيبة رئيس حكومة الوحدة الليبية، الا ان عبد الحميد الدبيبة نفسه هو اللي دبر له كمان علشان يقتله. وفعلا بمجرد ما عبد الغني الككلي دخل مقر اللي هو 3/4 طلع عليه مجموعة من المسلحين قتلوه هو واللي معاه من رجالته. وهنا حصلت المشكلة، لان رجالة الككلي اللي بيعتبر الحاكم الفعلي للعاصمة الليبية طرابلس نزلوا الشوارع وبدأوا يضربوا نار على الميليشيات الليبية اللي اتورطت في قتل القائد بتاعهم. فما كان من الميليشيات التانية الا ان هي كمان بدأت تضرب نار على رجالة عبد الغني الككلي. وفي اقل من ساعة غرب ليبيا بالكامل اتحول لمنطقة حرب، لدرجة ان حكومة غرب ليبيا بدأت تسحب الطيارات من المطارات الليبية على اماكن بعيدة من الاشتباكات علشان بس تحميها وتأمنها. الموضوع كان تطور لدرجة ان الميليشيات ممكن تدخل المطارات تحرقها بالطيارات اللي فيه. وهنا بقى تيجي الأسئلة المهمة، مين هو عبد الغني الككلي؟ وازاي اتحول من مجرد تاجر مخدرات لوزير الداخلية الموازي في غرب ليبيا؟ وايه سر العلاقة اللي بتربطه برئيس حكومة الوحدة الليبية عبد الحميد الدبيبة؟ وليه الدبيبة نفسه انقلب عليه للدرجة اللي تخليه يتورط في قتله؟ وليه اتقتل جوه مقر اللي هو 3/4 اللي بيعتبر واحد من اهم واخطر القواعد الامنية في غرب ليبيا كلها؟ ليه ما اتقتلش في الشارع مثلا؟ ليه مش في عربيته؟ ليه مش في اي مكان بعيد عن القواعد الامنية؟ طب ايه اللي حصل بعد ما اتقتل؟ الوضع على الارض دلوقتي في ليبيا بقى شكله ايه؟ ليبيا اللي ملهاش حد يسأل عليها دي وضعها بقى عامل ايه دلوقتي؟ والسؤال الاهم من كل اللي فات، هي ليبيا هتستقر امتى؟ ليه لحد النهارده بتحكمها شويه ميليشيات؟ الجيش الليبي راح فين؟ طب الشرطه الليبيه راحت فين؟ مين اللي بيمول الميليشيات ومحافظ على وجودها لحد النهارده؟ مين اللي بيحكم ليبيا من ورا الستاره؟ اقول لك الله ينور عليك، هي دي الاسئله المهمه، تعالى بقى نجاوب عليها. اسمه بالكامل عبد الغني بالقاسم خليفه الككلي، المعروف باسم غنيوه. اتولد في مدينه بنغازي لكن اتنقل بعدها مع اسرته لحي ابو سليم الشعبي في منطقه طرابلس. ما كملش تعليمه وقرر انه يشتغل في فرن بلدي، بعدها بشويه اشتغل جزار، وبعدها بشويه حس ان لا الجزاره ولا الفرن البلدي محقق له طموحاته، فقرر انه يشتغل في تجاره المخدرات. اموره استقرت شويه لحد ما دخل في خناقه قتل فيها اللي كان بيتخانق معاه، اتقبض عليه ودخل السجن اللي قضى فيه 14 سنه لحد ما اندلعت ثورات الربيع العربي. القذافي اتقتل، ليبيا وقعت، السجون اتفتحت، وخرج منها عبد الغني الككلي. هيعمل ايه ويتصرف ازاي؟ قال لك بسيطه، انا كنت بشتغل ايه قبل ما ادخل السجن؟ في تجاره المخدرات. طيب هنرجع للمخدرات؟ قال لك لا، الوضع دلوقتي مختلف، الترند دلوقتي في ليبيا هو تاسيس الميليشيات المسلحه. القذافي بعد ما اتقتل الليبيين اقتحموا مخازن السلاح وسرقوها، لدرجه ان الاسلحه الثقيله زي الصواريخ والمدافع والار بي جي وحتى القنابل كانت بتتباع في شوارع ليبيا عين عينك. كان في هناك سوق كامل اسمه سوق السلاح، تدخل السوق تلاقي اللي فارش بصواريخ واللي فارش بقنابل واللي فارش بمتعدد واللي فارش بمضادات طيران، عادي كانهم بيبيعوا خضار وفاكهه. وبالتالي فكره تكوين الميليشيات المسلحه في ليبيا ما كانش فيه اسهل منها، خصوصا ان مع انعدام الامن اهالي كل منطقه كانوا بيحاولوا يحموا نفسهم بنفسهم، فكانوا بيروحوا يشتروا شويه سلاح او حتى يسرقوه من مخازن الجيش والشرطه، ويطلع واحد من وسطهم يقول لك احنا هنسمي نفسنا كذا. وطبعا هنسمي نفسنا كذا دي معناها ان انت خلاص كده شكرا بقيت ميليشيا، معاك سلاح وليك اسم بقيت ميليشيا. سيد المواطن اسمح لي اقول لك ان عدد الميليشيات المسلحه في ليبيا بعد سقوط الرئيس الليبي معمر القذافي تجاوز ال 300 ميليشيا مسلحه. كميه السلاح اللي انتشرت في شوارع ليبيا بعد سقوط الرئيس الليبي معمر القذافي وتحديدا سنة 2016 تجاوزت ال 20 مليون قطعة سلاح. انت متخيل الرقم؟ انت هنا في مصر لو واحد شال طبنجة صوت ومشي بيها في الشارع تلاقي الدنيا اتقلبت والشرطة جريت، وهات الراجل ده مين، تعالى انت رايح فين، انت جايب السلاح ده منين؟ علما انه ممكن يكون مسدس صوت، لكن فكرة انك تمشي في مصر بحتة سلاح امر مرفوض، مفيش حاجة اسمها كده. اهي ليبيا بقى بعد ثورات الربيع العربي كانت بتحكمها 300 ميليشيا مسلحة وشوارعها غرقانة ب 20 مليون قطعة سلاح، ما بين اسلحة خفيفة زي البنادق والرشاشات وما بين اسلحة تقيلة زي الصواريخ
القنابل والمدافع ومضادات الطيران. من بين الناس اللي اسست ميليشيات مسلحه بعد سقوط النظام الليبي كان الاخ عبد الغني الككلي اللي بنحكي قصته النهارده. راح جمع رجالته القديمه اللي كانوا شغالين معاه في تجاره المخدرات، وبدا يجند معاهم رجاله جديده، وجاب السلاح اللي ما كانش فيه اكتر منه في شوارع ليبيا، وعمل لنفسه ميليشيا مسلحه سماها قوات الامن المركزي. شفت الاسم حلو ازاي؟ الامن المركزي، اسم لا يخض المدنيين ولا حتى يخوفهم، وفي نفس الوقت بيدوله شرعيه كما لو كان هو المسؤول عن امن الشعب الليبي. لكن خد بالك هنا ان مش قوته لوحدها هي اللي خدمته في السيطره على الاجهزه الامنيه في ليبيا. اكتر حاجه خدمت عبد الغني الككلي هي حرب الحكومات الليبيه المتنازعه على السلطه. حضرتك تقول لي مش فاهم، هشرح لك. ليبيا بعد سقوط الرئيس معمر القذافي اتقسمت نصين، نص في الشرق ونص في الغرب زي ما حضرتك شايف في الصوره كده. الشرق بيحكمه خليفه حفتر، والغرب بيحكمه عبد الحميد الدبيبه اللي اسس حكومه الوحده الوطنيه. وبالتالي انت عندك اكتر من حكومه واكتر من تيار سياسي كلهم بيتخانقوا على السلطه. طيب الحكومات دي والتيارات السياسيه دي محتاجه ايه علشان تتمكن من فرض السيطره؟ محتاجه القوه عسكريه تمكنها من فرض السيطره. وبما ان مفيش لا جيش ولا شرطه، يبقى الحل الوحيد موجود في الميليشيات المسلحه. حلو، مين بقى اكتر ميليشيا مسلحه بتتميز بالقوه والتنظيم والجاهزيه لتنفيذ عمليات قتاليه؟ 4 ميليشيات. ميليشيا 3 4 بقياده محمود حمزه اللي لعب دور كبير في اسقاط الرئيس الليبي معمر القذافي، وميليشيا 3 وحيد اللي لعبت دور مهم في التصدي لقوات المشير خليفه حفتر اللي بيحكم شرق ليبيا دلوقتي. خليفه حفتر كان حاول ينفذ هجوم مسلح على غرب ليبيا علشان يستحوذ عليه ويوحد الشرق مع الغرب، لكن عبد الحميد الدبيبه رئيس حكومه الوحده الوطنيه وقت ما كان لسه وزير دفاع هو اللي شكل ميليشيا 3 وحيد وسماها اللواء 3 وحيد علشان تحمله طرابلس وتساعده في التصدي لهجمات خليفه حفتر. الميليشيا الثالثه هي ميليشيا قوات الردع اللي اتشكلت سنه 2012 بعد سقوط الرئيس الليبي معمر القذافي وصدور قرار سنه 2018 باعاده هيكلتها علشان يقننوا اوضاعها، واتسمت من وقتها باسم جهاز الردع لمكافحه الجريمه المنظمه والارهاب. الميليشيا دي كانت بتتميز عن غيرها في حجم الصلاحيات اللي خدتها، لدرجه انها خدت صفه الضبطيه القضائيه، حق مصادره الاموال والممتلكات، مراقبه الاتصالات ومواقع التواصل الاجتماعي، ده غير ان اتخصصت لها مصادر تمويل منفصله عن باقي الاجهزه الامنيه، بقى لها تمويل خاص بيها لوحدها. اما الميليشيا الرابعه واللي تهمنا النهارده فكانت قوات الامن المركزي اللي اسسها عبد الغني الككلي، واللي هو كمان كان موالي لعبد الحميد الدبيبه. طب ليه كان موالي لعبد الحميد الدبيبه؟ اقول لك ده سؤال مهم، لكن خلينا الاول نجاوب على سؤال تاني اهم منه. مين اللي منح الشرعيه لميليشيا عبد الغني الككلي اصلا؟ دي في النهايه مجرد ميليشيا مسلحه، ازاي بقت جزء من الاجهزه الامنيه في ليبيا؟ اقول لك ان اول واحد يمنح الشرعيه لميليشيا الامن المركزي كان المجلس الرئاسي الليبي برئاسه محمد المنفي. زي ما قلنا من شويه التيارات السياسيه كانت بتدور على ميليشيات مسلحه تحميها وتمكنها من فرض السيطره، فالمجلس الرئاسي الليبي منح الشرعيه لميليشيا الامن المركزي برئاسه عبد الغني الككلي. لكن ولان اسم قوات الامن المركزي ما كانش مناسب للمرحله الجديده في حياه الميليشيا، فقال لك احنا محتاجين اسم يليق اكتر بالمرحله الديمقراطيه اللي عايزين نصدرها للناس. هنسميها ايه؟ قال لك بسيطه، احنا نغير اسمها من قوات الامن المركزي لقوات دعم الاستقرار. ها، في اسم احسن من كده؟ مفيش. قوات دعم الاستقرار. هو الشعب عايز ايه غير الاستقرار؟ الميليشيا دي كان رئيسها زي ما قلنا عبد الغني الككلي، لكن كان معاه 2 نواب، واحد اسمه ايوب ابو راس والتاني اسمه حسن ابو زريبه. المفروض انهم كانوا نواب عبد الغني الككلي، لكن فجاه تمت الاطاحه بيهم. وده ليه؟ لانهم اعلنوا دعمهم لحكومه فتحي بشاغه المدعومه من مجلس النواب الليبي ضد حكومه عبد الحميد الدبيبه، وعبد الغني الككلي كان بيدعم عبد الحميد الدبيبه، فالدبيبه بالاتفاق مع الككلي اطاحوا بالنواب الاثنين، وهنا الككلي بقى هو الامر الناهي في ميليشيا الامن المركزي او جهاز دعم الاستقرار. الجهاز كله بقى بتاعه، القوات كلها بقت تحت ايده هو، وهنا بدا نشاطه العسكري يكبر حوالين طرابلس، معتمد في كده على الصلاحيات اللي وفرها له رئيس الحكومه عبد الحميد الدبيبه، لدرجه انه بدا يدخل في تعيين المسؤولين نفسهم. فكانت النتيجه ان من بين المسؤولين اللي عينهم بنفسه واحد اسمه محمد الخوجه، عينه مدير اداره مكافحه الهجره غير الشرعيه. وبما ان مكافحه الهجره غير الشرعيه خضعت لسيطرته ونفوذه، فده معناه انه بقى المسؤول عن مراكز احتجاز المهاجرين. ومن هنا بدات تكتر الاتهامات اللي توجهت له بالاتجار في البشر وتهريب المهاجرين غير الشرعيين لاوروبا. الاخطر من كده انه بدا يفرض سيطرته ونفوذه على مرافق الدوله المهمه زي هيئه امن المرافق الحكوميه، ودي كانت مسؤوله عن نقل الفلوس ما بين البنوك ومصرف ليبيا المركزي اللي هو زي البنك المركزي عندنا كده، وبناء عليه فلوس البلد كلها بقت تحت ايده هو. وهنا حصلت المشكله، الككلي بدا يستحوذ على كل حاجه في ليبيا، وكانت اخر حاجه حاول يستحوذ عليها، الكلام ده كان قبل اسبوع بالظبط من اغتياله، هي الشركه العامه للاتصالات في طرابلس. اقتحم الشركه واعتقل رئيسها. خير يا عم، ايه اللي حصل؟ قال لك انا اللي هسيطر على شبكه الاتصالات الليبيه من النهارده. طب وهو هيستفيد ايه من السيطره على شركه اتصالات ليبيا؟ اقول لك اولا ارباح الشركه، لكن ثانيا والاهم هو سيطرته على شبكه الاتصالات كلها، يعني هيسمع كل كلمه بتتقال في ليبيا باللي فيها، وده مستوى من النفوذ مفيش ميليشيا مسلحه وصلت له قبل كده في ليبيا. وهنا عبد الحميد الدبيبه نفسه اللي هو رئيس الحكومه بدا يقلق من الككلي، اللي هو خد يا عم انت رايح فين؟ رايح فين وبتعمل ايه؟ وبناء عليه صدر قرار غير معلن بضروره التخلص من الككلي. الككلي كده بدا يتجاوز الخط الاحمر. طب هنخلص عليه ازاي؟ قال لك ان رئيس شركه
الاتصالات اللي الكيكلي خطفه من ابناء مدينه مصراته. فيبقى مين اللي يتدخل؟ ميليشيات مصراته. وفعلا ميليشيات مصراته دخلت وقالت لك لا، احنا مش هنسكت ولازم نجيب حق الراجل اللي اتخطف. في نفس الوقت رئيس الحكومه عبد الحميد الدبيبه هو كمان من ابناء مصراته، فهو كمان دخل على الخط وقال لك فعلا احنا لازم نجيب حق الراجل ده. ومن هنا بدات الميليشيات تشتبك مع قوات دعم الاستقرار اللي بيترأسها عبد الغني الكيكلي. فالموضوع بدا يكبر لحد ما قاده الميليشيات قالت لك خلاص الكيكلي يجي لنا معسكر التكبالي التابع للي هو 3 4 علشان نقعد ونتكلم ونحل المشكله ونوقف الاشتباكات. احنا يا جماعه مش عايزين دم. الكيكلي فعلا صدق كلامهم ولبى الدعوه وراح معسكر التكبالي هو و10 من رجالته. دخل الاجتماع او دخل الكمين بقى علشان نكون اكثر دقه، لقى كل قاده الميليشيات قاعدين على ترابيزه الاجتماعات ورجالتهم واقفين وراه. سحب كرسي قاعد عليه ورجالته هم كمان وقفوا وراه. الكلام على ايه يا جماعه؟ قام واحد من اللي قاعدين جنب الكيكلي نفسه مطلع مسدسه وضربه بالنار. حرس الكيكلي لسه بيسحبوا سلاحهم، قام باقي الحراس اللي موجودين في قاعه الاجتماعات ضربينهم كلهم بالنار. طيب المفارقه فين هنا؟ المفارقه ان الكيكلي ده ما كانش قائد لفريق كشافه، ده قائد واحده من اكبر الميليشيات المسلحه في ليبيا، ليه مساعدين وليه رجاله، ليه قواعد عسكريه في كل شبر من طرابلس وحتى حوالين طرابلس. فطبيعي ان كل المقاتلين دول لما يعرفوا ان القائد بتاعهم اتعمل له كمين واتقتل هم نفسهم هينتقموا له، مش كده؟ وهنا كانت المفارقه اللي بتاكد ان عمليه اغتياله ما كانتش صدفه ولا حتى بسبب خناقه ما حدش كان عامل حسابها. اللي حصل كان كمين ومترتب. وده ليه؟ لان في نفس اللحظه اللي اتنفذت فيها عمليه الاغتيال كانت قوات الميليشيات المنافسه للكيكلي اللي هم قتلوا الكيكلي في طريقهم لمقرات جهاز دعم الاستقرار، كانهم كانوا مقسمين نفسهم بشكل مسبق وعارفين اللي هيحصل وجاهزين له. وفعلا بدعم مطلق من عبد الحميد الدبيبه رئيس حكومه الوحده الليبيه، القوات اتحركت واقتحمت كل مقرات جهاز دعم الاستقرار اللي كان بيترأسه عبد الغني الكيكلي، لدرجه ان كبار مساعدي الكيكلي نفسهم تم اغتيالهم بعد اغتياله بدقائق، زي عبد الحميد المضغوطه اللي كان بيعتبر دراعه اليمين، وزي لطفي الحراري اللي كان بيعتبر هو كمان واحد من اهم رجالته. بالبلدي كده عمليه الاغتيال ما كانتش للكيكلي لوحده، لكن كان المستهدف منها كل القاده اللي بيحكموا جهاز دعم الاستقرار. وده ليه؟ علشان الجهاز او الميليشيا كلها تخضع لعبد الحميد الدبيبه نفسه. طيب هنا سؤال مهم، هي باقي الميليشيات زي اللي هو 3 4 مثلا بالقوه الكافيه اللي تخليه يغتال الكيكلي ويدخل في حرب كامله ضد ميليشيا الامن المركزي؟ اقول لك ان اللي هو 3 4 ده مدعوم من المخابرات التركيه راسا، تركيا هي اللي بتدعمه، وبالتالي كل حاجه متوفره له، فلوس تلاقي، دعم استخبارات تلاقي، دعم بالسلاح تلاقي، ودعم بالتخطيط تلاقي. لذلك ما كانش غريب ان اللي هو 3 4 ينجح في اغتيال الكيكلي واغتيال رجالته واقتحام مقراته والسيطره عليها تقريبا كده في اقل من ساعتين. طيب المشكله فين هنا؟ المشكله ان الكيكلي ما كانش بس بيحكم مجرد ميليشيا مسلحه اللي هي ميليشيا الامن المركزي اللي اتحولت بعد كده لجهاز دعم الاستقرار. الكيكلي كان اخطر من كده بمراحل، وده لانه كان جزء من شبكات دوليه لتجاره السلاح والمخدرات والاتجار في البشر. الشبكات دي كانت ولا زالت ممتده في السودان، ده غير انه كان موالي لتنظيم الاخوان في ليبيا والسودان، لدرجه ان هو اللي كان بيساعدهم في تهريب عناصر الاخوان الهربانين من السودان على ليبيا ومن ليبيا لدول اوروبا، وده باعتبار ان هو اللي كان مسؤول عن اداره مكافحه الهجره غير الشرعيه. وبالتالي ما ينفعش فجاه كده تقول لكل الناس دي ان لا الكيكلي هيبقى موجود ولا حتى رجالته من الصف الثاني هيبقوا موجودين. مصالح الناس دي كلها مين اللي هيشغلها؟ ده غير ان كل الناس دي محتاجه لميليشيا عبد الغني الكيكلي علشان مصالحهم تفضل شغاله. ومن هنا اندلعت اشتباكات جديده ضد الميليشيات اللي اتورطت في قتل الكيكلي. الاشتباكات دي هتستمر لحد امتى وهينتج عنها ايه؟ لسه ما حدش يعرف، لان فعليا لسه لحد دلوقتي الاشتباكات شغاله. وهنا السؤال، هل خليفه حفتر قائد الجيش الليبي ممكن يستغل اللي بيحصل ويحاول انه ينفذ هجوم مسلح يضم بيه اللي باقي من غرب ليبيا زي ما حاول يعمل كده في 2019، ولا هيسيبهم هم اللي يصفوا بعض بدل ما هجومه يوحدهم ضده؟ اقول لك ان السؤال ده بياخدنا للصوره دي صوره خليفه حفتر وهو قاعد مع الرئيس الروسي بوتين خلال الكام يوم اللي فاتوا. حفتر كان من بين القاده اللي بوتين عزمهم في احتفالات يوم النصر. طيب هو بوتين عايز ايه من حفتر؟ هيستفيد منه ايه؟ اقول لك لو بصيت على الصوره دي فحضرتك هتلاقي ان خليفه حفتر مش بس بيسيطر على شرق ليبيا، ده الاهم انه بيسيطر على جنوبها، وجنوب ليبيا يعني بوابه العبور على اللي باقي من دول افريقيا، دول افريقيا اللي طردت الجيش الفرنسي واستبدلته بالجيش الروسي. فروسيا محتاجه ممر لباقي دول افريقيا اللي جيشها موجود هناك. ولو حضرتك بصيت هنا هتلاقي ان من بين القاده الافارقه اللي حضروا احتفالات عيد النصر في روسيا هو ابراهيم تراوي رئيس دوله بوركينا فاسو، اللي هو كمان طرد القوات الفرنسيه واستبدلها بالقوات الروسيه. روسيا بقى عايزه تبني قاعدتين في ليبيا، قاعده فوق على البحر علشان تعوض بيها القاعده اللي خسرتها في سوريا، والقاعده الثانيه في الجنوب علشان تكون بوابتها على دول افريقيا. القاعده الموجوده في الشمال انتشرت تقارير اخباريه بتاكد ان روسيا فعلا نقلت لها معظم اسلحتها اللي سحبتها من سوريا بعد سقوط نظام بشار الاسد. اما القاعده اللي في الجنوب فصور الاقمار الصناعيه رصدت اعمال تجديد وتطوير لقاعده جويه ليبيه قديمه في جنوب ليبيا اسمها قاعده معتن الساره. القاعده دي زي ما حضرتك شايف كده تم تجديد مدارك طياراتها، وشغالين دلوقتي في تجديد اللي باقي من القاعده علشان تبقى مؤهله لاستقبال القوات
القوات الروسيه باسلحتها الثقيله وطياراتها. وهنا السؤال، حجم القوة العسكريه اللي بيمتلكها خليفه حفتر بمجرد ما توصل له القوات الروسيه وتتمركز فعليا في ليبيا هتبقى عامله ازاي؟ طب حجم التهديد اللي هيمارسه خليفه حفتر على حكومات وميليشيات غرب ليبيا هيبقى شكله ايه؟ ما خلاص الجيش الروسي هيبقى في ظهره. وبالتالي حضرتك هنا بتدرك ان حكومه غرب ليبيا بتعيش اسوأ ايامها، خصوصا لو الاشتباكات استمرت. الميليشيات لو فضلت تحارب بعضها في غرب ليبيا وحكومه الدبيبه ما قدرتش انها تلم اللي بيحصل وتسيطر على الميليشيات، غالبا الدبيبه نفسه اما انه هيتعرض لمحاولات اغتيال او على اقل تقدير محاولات انقلاب، وكل ده هيصب في مصلحه خليفه حفتر اللي بيسيطر على شرق ليبيا وبيحاول يعمل المستحيل علشان يهجم على غرب ليبيا ويضمها للشرق. طيب كل اللي فات ده معناه ايه؟ معناه ان اللي حضر العفريت في ليبيا للاسف مش عارف يصرفه. لا الميليشيات اللي اسقطت معمر القذافي وقتلته عارفه ترجع ليبيا لما كانت عليه قبل ثوره 2011، ولا عبد الحميد الدبيبه اللي هو بنفسه شكل الميليشيات اللي بتحارب بعضها دلوقتي هو كمان عارف يسيطر على الميليشيات او حتى يحافظ على استقرار غرب ليبيا. اغتيال عبد الغني الككلي ممكن حضرتك تشوفه انهيار امني في ليبيا، ان ازاي اكبر قائد جهاز امني في غرب ليبيا يتعمل له كمين جوه جهاز امن تاني ويتقتل بكل سهوله كده. لكن حضرتك لو رجعت خطوه لورا هتلاقي ان الككلي نفسه ما كانش المفروض يوصل لقياده الاجهزه الامنيه اصلا. ازاي تجيب واحد مجرم متهم في جرائم قتل واتجار مخدرات وتعمل منه قائد لاكبر جهاز امني في البلد؟ ده اللي هو ازاي؟ طيب مين بقى اللي بيدفع فواتير كل اللي بيحصل ده؟ الشعب الليبي نفسه. بمجرد ما عمليه الاغتيال اتنفذت والاشتباكات بدات في شوارع ليبيا، اول حاجه عملتها حكومه الدبيبه انها منعت نزول الناس من بيوتها وعطلت المدارس والبلد كلها اتقفلت. ليه يا فندم؟ قال لك على ما الميليشيات يخلصوا ضرب في بعض. وهنا السؤال، هو الجيش الليبي راح فين؟ ليه الميليشيات هي اللي بتحكم ليبيا لحد النهارده؟ اقول لك ان اللي باقي من الجيش الليبي انضم لخليفه حفتر في شرق ليبيا، اما حكومه غرب ليبيا اللي ما عندهاش جيش بدات تجمع الميليشيات علشان تعمل منهم كيان عسكري يتبع لوزاره الدفاع، وزاره الدفاع اللي هي اصلا ما عندهاش جيش، فلموا الميليشيات وعملوا منهم جيش لغرب ليبيا. لكن الميليشيات نفسها رفضت تخضع لوزاره الدفاع الموجوده في غرب ليبيا غير على الورق بس. يعني احنا ماشي تمام بنتبع وزاره الدفاع مفيش اي مشكله، لكن هنتصرف من دماغنا ووفقا لاجندتنا احنا. طب وهي ايه اجنده الميليشيات؟ اقول لك ان واحده من اكبر واهم الميليشيات الموجوده في غرب ليبيا المعروفه باسم اللي هو 3 4 اللي هي الميليشيا اللي اغتالت عبد الغني الككلي، معروفه اصلا بانها مواليه للمخابرات التركيه. يعني صحيح بتتبع وزاره الدفاع في غرب ليبيا على الورق، لكنها في الحقيقه مواليه للمخابرات التركيه. وهنا المشكله كانت اكبر، لان الميليشيا دي امتلكت القوه والنفوذ والسيطره داخل ليبيا باعتبارها جزء من وزاره الدفاع الليبيه، لكن في نفس الوقت بتنفذ اجنده ومصالح الجيش التركي مش الجيش الليبي. انت مدرك ليبيا راحت فين؟ هو ده حل ليبيا النهارده، وهو ده حل جيشها، وهو ده حل اهلها، دوله تحكمها الميليشيات. وهنا يفضل السؤال لحضرتك، هو الشعب الليبي اسقط معمر القذافي ليه؟ ممكن تفكرني كده؟ علشان ظالم وديكتاتور، مش هو ده كان المبرر؟ طب وهو عبد الغني الككلي اللي انت حولته من تاجر مخدرات لوزير داخليه كان بيبيع سبح مثلا؟ طيب نسال السؤال بصيغه تانية، هو انتوا اسقطتوا معمر القذافي علشان تقعدوا مكانه الميليشيات المسلحه؟ هو ده كان طموحكم يعني؟ انتوا كنتوا عايزين كده؟ طيب نسال السؤال بصيغه ثالثه، ايه هو الفرق بين حكم القذافي اللي اسقطتوه وبين حكم الميليشيات المسلحه؟ To win, first you have to know whose side you're on. The world is run on secret.